السلام عليكم الزينات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. الوصفه تاع اليوم هي شوربه الفريك. واش نحتاج في الوصفه؟ هنا عندنا كميه من الخضار، عندنا 2 حبات طوماطيش كنت هنا نحيت لهم القشره، حبه بصل كبيره، 3 حبات زروديه، وحده كورجات، وحبه بطاطا صغيره، وعندنا نص ربطه قزبر هنايا كنت عقدتها شللتها مليح وعقدتها. عندنا كميه من اللحم ولا تحبوا ديروا الدجاج. هنايا عندي الفريك كنت شللته مليح وخليته هنايا في الماء باش يتنفخ. كميه من الحميصه، طماطم مصبره، زيت، لي زيبيس، عندي الملح والعكري والقرفه والفلفل الكحل. في الاخير نضيف لها النعناع. نبداو على بركه الله. اول حاجه اني راح نقلي لهنايا اللحم مع الزيت يتسمى يتقلى مليح باش نحطوا هذيك الخضره مع لي زيبيس. دوك تشوفوا كيفاش. اول حاجه ندير الزيت في القدره وتكون تاع الفخار من الاحسن. نضيف اللحم كما قلت لكم نخليه يتقلى مليح. هكذا بعد ما تقلى لي اللحم الان نضيف الخضره. نحط الحبه البصل، نحطوهم كامل حب حب. و2 حبات طوماطيش. نضيف الملح، نزيد العكري، فلفل الكحل، فلفل اسود، والقرفه. هكذا الان في الاخير نضيف لها القزبر. قلت لكم مربوط، نص ربطه مربوطه. نقص لها الفرنو ونغلق عليها ونخليها تتقلى حوالي 20 دقيقه باش تطلق كامل الماء تاعها. هاي ليك بعد ما تقلات الان نضيف لها طماطم المصبره. نديروا غرفه كبيره ونص تاع طماطم، يعني الطماطم ديروا على حسب الخضره اللي ديروها. الان مرقها بالماء سخون. بسم الله. هكذا نغلق عليها ونخليها تطيب في غرضها. هاي ليك بعد ما طابت الخضره الان نميكسيها. بسم الله. هكذا الان عاود نرجعها للقدره. بسم الله. ودروك نضيف لها الفريك مع الحميصه. الحميصه على خاطر كنت نفختها ليله كامله وطيبتها نص طياب، نسمى هنا نضيف لها مع الاخر مع الفريك. نزيد نضيف الفريك. بسم الله. هكذا ونخليها تكمل طيابها. هاي ليك بعد ما طابت دركا في الاخير نضيف لها النعناع اليابس. عفوا ما قلت لكمش من قبل، قلت لكم غير النعناع، هو النعناع اليابس. هكذا دوك تشوفوها في صحن التقديم. هاوليك الشكل تاعها الاخير. ما شاء الله جات تشهي. هنايا ضفت لها البوراك
ومن بعد نحط لكم الطريقه تاع البوراك، الوصفه تاعها. ان شاء الله هتجربوها وقولوا لي رايكم. شاركوا في قناتي وفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد. قلكم سلام، نتلاقى في وصفات اخرى.